السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère كاع راكم معايا. وليت معاكم اليوم parce que راهم جايين عندي الضياف، بغيت نوري لكم شو وجدت شو ما وجدتش et tout. Voilà، كيما راك تشوفوا وجدت هنايا service تاع القهوة. كما راك تشوفوا راه الحمان كلشي بلعته غير باش تقعدنا après la fraîcheur. المقروض التونسي اللي جابته لي الحاجة يمينه. هنا هادو بغيت باش ندير فيهم التقنته، هاي التقنته وجدتها، وهادو بغيت ندير فيهم les petits fours، وهذا القرقاع والجنجلان والقرفه باش نزوق après التقنته. Voilà، كيما راكم تشوفوا. Voilà، وهنايا خدمت واحد le petit gâteau، هذا حتى نشاركه معكم ان شاء الله. ها voilà، un petit gâteau comme ça تاع 3 étages. دوك من بعد هذا يلق نرده في الفريغو باش يقعد frais. وهنايا درت هاد les petits fours هكذا، باغي ندخلهم لل four. انا تعرفوا كي ندير لهم عندي un secret، ندخلهم يطيبوا 5 minutes ومن بعد نخرجهم عاد نطليهم بالبيض باش تجيني واحد la couleur شابه. كيما راكم تشوفوا السني والله ما غسلته، اللي درت فيه la génoise نتاع هذا دخلت فيه الاخر، قلت من بعد parce que درت روبله كبيرة كيما راكم تشوفوا. وهنايا سقمت الصاله كيما راكم تشوفوا، بدلت شوية la déco، بدلت شوية ولم هذوك الخيطان اللي راهم منا. كيما راكم تشوفوا هاي تبان لي la caméra floue، non دروك تسقمت. هوت هنا تاني ال rideau باش تقعد لي الدعوة مليحة، باش تقعد لي la fraîcheur. كيما راكم تشوفوا بدلت ال tapis، هذاك ال tapis تعرفوا ردوه لي كحل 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 بالكرعين، ودخلت شوية الروج، قلت هكا ندير un petit mariage. رحت نشري les coussins rouges ما لقيتهمش، رحت نشري هاد les oreillers comme ça rouges، j'ai pas trouvé هاد la couleur qui اللي تجي على حساب الاخر. قلت معليش، la prochaine fois ان شاء الله نشري. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا الضياف تاوعي مازال ما جاوش، راني عاد نقارع فيهم، راني نوجد aussi. وبغيت يعني واحد الاخت رسلت لي واحد ال message، رسلت لي واحد ال message par rapport على من كنت ندير في la valise تاع la maternité، على الحقيبة تاع الولادة، وقالت لي en fait ماشي كاع في les maternités. En fait انا اختي، يا اختي، ما رانيش زعما ن répondi عليك باش نهاجمك ولا، يعني غير باش نوضح لك واحد التوضيح. انا هضرت على فرنسا ياك اختي، يعني هنا في فرنسا من تروحي تدي صوالحك نتيا، انتي تدي صوالحك، الشامبوان تاعك et tout، بصح من ال bébé يزيد يعني هما ي s'occuper به، هما اللي يقوموا به، يعني يدوشوا له، يغسلوا له et tout، ويجيبوا لك، ما غاديش يجيبوا لك des grands flacons، يجيبوا لك des petits flacons comme ça، توك نوريهم لك، يعني باش انتي plus tard تشري، parce que ما تقديش تجيبي بالك صوالحك انتي يديروا له une allergie ولا شي حاجة. يعني هذه هي الحاجة اللي هضرت عليها، توك نوري لك. يعني وهذه يعني كاع في les hôpitaux تاع فرنسا، كاع في les maternités تاع فرنسا ça existe. Par contre دروك قلعوا les couches، بكري كانوا les couches، يعني ملي تدخلي la maternité حتى تخرجي وهما يعطوك، بصح دروك يعطوك 10 تاع les couches، يعطوك 10 couches ومن بعد انتي تشري. بصح كيما الحليب وكيما من يدوشوا له الصباح ويديروا له la toilette et tout، هادو صوالح يعني من عندهم، ومين تجي خارجه يعطوهم لك باش تزيدي، باش انتي aussi تقدي تشري له من عندك، يعني تشري له la même marque اللي كان ي utiliser ها في l'hôpital. Voilà، كيما قلت لك يا اختي، شوفي، يعني في السبيطار يمدو كيما هكا، يعني يمدو هذا soit Mustela ولا une autre، تشوفي، ولا هذا ولا هذا ولا هذا Rivadouce. هذا c'est un pour gel pour c'est un gel pour lavant تاع les cheveux و le corps. En fait انا من ولدي قعد في la pédiatrie، قعد الفوقه، ça veut dire هادو صوالح كاين صوالح تاع la pédiatrie اللي عطاوهم له le reste صوالحه، كيما جيلبير. وراه جيلبير، وراه جيلبير، je sais pas il est où. Bref، المهم وهادو عطاوهم له في la maternité، كان يغسل بيهم، اللي غسلوا له بيهم، بصح هادو جدد. عطاوني le reste اللي بقى من اللي غسلوا له بيهم وعطاوني هادو جدد. هذا c'est un هذا كيما بكري هذا ما كانش exister. هذا c'est un toilette تاع le siège. هنا c'est pas c'est بلا ما تغسلي، غير ديري هذا تكبيه. كيما انا نستعمل هاد القطن، ما نكذبش عليكم، انا ما نبغيش les lingettes، نبغي هاد القطن، نبغي هاد القطن، ندير له هكا ونقي له. بلا ما نغسلها après. وهذا c'est un désinfectant، هذا c'est un antiseptique نتاع باش نقوا له السرة ولا شي حاجه. En fait هنا يمدوهلك pour l'nombril تاعه، وهادو pour النيف باش كل صباح، parce que هو يسموش pas وحده. Alors انا هدرت على هادو، يعني هادو من تروحي la maternité، راني نهضر على فرنسا، في فرنسا كاع les maternités يمدو pareil، ويمدو لك même un petit flacon تاع ال Bepanthen comme ça، une petite pommade، مانيش عارفه كاع وين درتها والله العظيم. Bref، ويعطوك حتى القطرة تاع ال vitamine D باش تجيبيها معاك للدار، ويعطوك même quelques bouteilles تاع الحليب غير en attendant اللي ومن تجي خارجه، يعني يعطوك، c'est des publicités. Bref، وهنا يعني par rapport انا كي نهار اللي درت، نهار اللي وجدت la valise، يعني حنا راكي عارفه بلي العرب كي نخيطوا ال drap obligé نخيطوا معاه المخدة تاعه، l'oreiller تاعه. يعني انا غادي نعطيك، انا نعرف هاد الصوالح. ما تنسايش بلي aussi انا عندي 3 diplômes، je travaille avec les handicapés، soit bébé، soit enfant، soit adulte، ça veut dire نعرف هاد الصوالح. يعني انا كي درت هاد ال drap، ها ولا la preuve، ها ولا لهنا صح، هادي la gigoteuse، mais en bas يعني على بالي بلي un enfant ما يلقش يديروا له l'oreiller، parce que علاش؟ Tellement il bouge beaucoup، يقد يت étouffa بها، تجي فوق راسه ولا شي حاجة يتغم بها، c'est ça la cause. Mais انا l'oreiller علاش نديرها يا اختي؟ غادي نقلعو هادي، شوفي la position تاع le lit كي راها، ما راهش à plat، راه comme ça، comme un coussin. Ça s'appelle des coussins bébés. Ça veut dire هنايا c'est pour تكون عندهم une bonne respiration، يعني يكونوا يتنهتوا مليح، يتنفسوا مليح. Pour les gens asthmatiques، tout le temps يقول لهم il faut se relever la tête. وهنا aussi اللي يكون عنده problème تاع التقيه، شوفي من تحت راني دايرة راني، بصح شوالا il faut descendre حتى لتحت، ما يلقش يكون un décalage باش تشوفي شراني دايره. وهذه نصيحة يعني للامهات aussi، ما يديروش l'oreiller، يديروهم من التحت، بصح يديروهم كي شغل المطرح ويطلعوهم باش هكا la tête تاع الغريان تجي باش المطرح. شوفوا كي راه جاي، دوك نسقمه له المطرح، يعني المطرح يجي طالع، parce que ça se vend هاد les matelas comme ça. بصح انا يعني راكي عارفه باللي دروك la prime راهمش يمدوها حتى ال deuxième mois et tout، ça veut dire وهاد الصوالح يعني ça grandit vite et tout. انا je préfère نعرف، tellement je connais هاد les trucs، ça veut dire قلت نفابريكيه وحدي mieux que نروح نشريهم بعد 3 mois، 6 mois، من بعد ça y est ما نعاودش ن utiliser ه. كيما déjà هذا وغادي شوية ونقلعه له parce que ça y est بدا يكبر quoi. يعني هذه هي la façon، ما يليقش نرقدو ولادنا à plat، parce que des fois يتقياو، surtout الا ما تقرعش مليح ولا حاجه، حاشاكم، يعاود يتقيا. بصح كي يكون راسه مرفود comme ça، ماشي avec une oreiller، بهاد la façon نفرشو من تحت ونطلعو الراس. Voilà، هذه هي. يعني بغيت شفت ال message تاعك، والله ما قدني الوقت، قلت معليش نقولها لها في la vidéo اللي نديرها ونبعثها لها. والاخت aussi اللي قالت لي على التقنته، يعني باش تجي طرية و même تقعد لك الغدوه، دوك ن préparer ها ونقول لك شا درت، واش من دهان اللي درته، سمعتيني؟ Voilà، le temps اللي باش يجو les invités تاوعي ونعاود نولي معاكم. وسمحي لي يا اختي، يعني ما répond يتش عليك يعني agressivement، يعني على بالي باللي، وشكرا على هاد ال commentaire parce que قد يفيد ناس بزاف اللي ما يعرفوش هاد الصوالح. Voilà، وفيما يخص الاخت اللي بعثت لي ال message، قالت لي باش يعني التقنته ولا الطمينه باش ما تقساحش، كيفاش ديريها؟ En fait انا ن utiliser هاد الدهان اللي جاي mou comme ça، كيما حنا عندنا في البلاد مارغارين هكا اللي يجي في القوابس، يعني يجي طري، هو اللي ما en fait هو اللي يقعد impeccable في الاخر طمينه ولا التقنته، يعني وتقعد به même تقعد 3 ايام، 4، normal. وها ولا الشيرات تعقلوا على هاد الكاسرونه. Alors là هنا راني باغية ندير على حساب الاخر ندير، on sait jamais. Voilà، كيما راكم تشوفوا، voilà، ونخليها تذوب، نخلي الدهان تاعي يذوب. ومن بعد يعني نزيد العسل، يعني العسل الشيرات كيما تبغوا. انا غادي ندير هذا، يعني نتوما كيما تبغوا الشيرات، يعني تبغوا هاد العسل، تبغوا كيما نقولوا اللي بغيتو. Voilà، كيما aussi كيما قلت لكم aussi في la vidéo اللي حضرت فيها الطمينه والتقنته، en fait ندير فيها morceau تاع حلوة الترك. Voilà، الحلوة التركية هذه ندير فيها un petit morceau هكا ونخلي le tout يذوب، parce que فيها un très bon goût. هادية تعطي un très bon goût. قلت لكم انا هذه، يعني هذه تاع حلوة الترك، ما كنتش نعرفها من هوت البلاد الخطرة اللي فاتت وطاحت في المولد النبوي الشريف سيدنا. ايوا اختي وجدتها بهاد la façon، عجبتني بزاف، c'est pour ça يعني درتها لكم في la vidéo. ودرك يعني كي كلشي يذوب لي، كيما هنا العسل تاعي راه شويه، راكو عارفين العسل يولي شوية سكر، كتبوا عسل حر بصح ماشي vraiment، راكو شايفين. ندير la quantité اللي بغيت، يعني على حسب aussi شحال راني باغية نوجد et tout، وعلى حسب السكر اللي نبغيها. كاين اللي يبغيها حلوة بزاف حتى ال diabète تطلع 40، كاين اللي يبغيها moyen. كل واحد كيما نقولوا. ماذا بكم الا شربتوها قهوة بلا سكر، لاتاي بلا سكر، شيرات حرزوا رواحكم. Voilà، كيما راكي تشوفي اختي هنا كلشي داب، وخرته يعني من النار، وما يليقش نار قويه، يعني غير نار tiède باش هذاك العسل ما يوليناش سكر aussi. ونبقاو يعني avec une cuillère ونخلطو ونخلطو، نرفدو comme ça ونخلطو. الا جاتني قليله نزيد، راه جاتني قليله parce que راني دايرتهم dans des boîtes. كيما راكم تشوفوا الشيرات، راهي غير قرقاع، بندق، لوز، جنجلان، سميد والعطريه على بالكم. وهنا نخلط comme ça. وفي العقيد، يعني كاين اللي يبغيها عاقده بزاف، كاين اللي يبغيها طريه، كل واحد وكيفاه. كيما هنا يلق الزيت. Voilà، هنا نزيد نجبد البواطه. Voilà، كيما راكم تشوفوا، يعني هنا هذه جاتني جارية بزاف، نزيد شوية ماشي مشكله. كيما راكم تشوفوا راني دايرتهم dans des boîtes comme ça. Ça y est، je pense ça y est. نخلط ونشوف. Voilà، كيما راكم تشوفوا الشيرات، هاكي وجدتها، درت لها هكا. الزعيم كيما راكم تشوفوا ناض مزية، خلاني تكملت صوالحي. Voilà، كلشي راه واجد، درك غير نطيب القهوه. ايا وندير لها الحليب d'abord ومن بعد نطيب القهوه، ساهله. Voilà، كيما راكم تشوفوا الضياف تاوعي جاو. الحاجة مسكينه جات عندي، اخترتها الاولى تدخل. كي خليتي ناس فاس، ça va؟ سهلة. راهم غاية؟ لا، لاباس. راهم جيت فاس. اه، من جهة فاس. واه. ايوا مليح، معليش، انا قلت فاس. Voilà، كيما راكم تشوفوا هما les petits fours تاوعي خرجوا شابين، كيما راكم تشوفوا شابين، ياك جاوبنا الحاجه؟ Voilà، ايوا هذه هي. الله يسلمك. الحاجة راهي مريضه شويه، الحاجة راهي fatiguée، راهي vraiment راهي. الله يسلمك. هذه هي، وبغينا نديرو l'anniversaire الجنة la 3 ans، راهي هنا. كيما راكم تشوفوا التقنته تاعنا هذه هي، كيما راكم تشوفوا depuis tout à l'heure يعني وجدتها. وكيما راكي تشوفي اختي راهي عاد طريه، parce que سقستني وحده قالت لي كيما سلو، بصح هذه بالسميد. Voilà، هذه هي القعدة تاعنا. غادي نخليكم الشيرات. لا، نعاود نولي معكم باش نوري لكم الكاطو لداخل كيفاش جا، الطبقات كيفاش جاو دايرين، ومن بعد نختموا ان شاء الله بهذه القعدة الشابه. Voilà، كيما راكم تشوفوا الكاطو تاعي في الوسط ها ولا كيفاش جا. شوف، نطلع هكا يعني غير باش تشوفوا ثلاثة تاع الطبقات. Il a l'air bon وجا Kinder. Ouais. ياك on dirait un Kinder. Voilà، كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله يعني الا بغيتو نشارك معكم هاد la recette، قولي لي لطيفة في les commentaires si c'était bon ولا لا باش Comme d'habitude. Voilà، alors شا نقول لكم mes abonnés، نتمنى يعني تعجبكم هاد la vidéo اللي شاركتها معكم، و la prochaine fois ان شاء الله. هي ما تنسوش تاكتيفو هذيك la cloche و de liker la vidéo، و les nouveaux ان شاء الله مرحبا بكم. Allez، بسلامة عليكم. قولوا لنا شي حاجة الشيرات. تبارك الله عليك. الله يسلمك. حادقه بالمغربيه. الله يسلمك. Voilà، اليوم القعدة مغربية اليوم. راكي تما، راكي تما كما نقولوا. نقولوا حنا. الف سلامه. حدقه. ربي.